جيت تحب تعمل اقامه على طريقي اني. إقامة وانا عايش في يعني ايطاليا يا تسخف جدعان. العباد. حد أنت يقول لي يا مبهر. جدعان، الله يرحم والديكم، الله يرحم، بالله الله يرحم والديكم يا جدعان. انا عايش فين يا جدعان؟ الله، ايطاليا، باريس، اوروبا، اخذ اقامه ماما c'est pas. انا جاي عشانك انت. لكن ما عندهمش المستوى نتاعك. مستوى ايه؟ انا عندي خمس ديار، انت ما عندكوش ولا دار. مستوى ايه؟ انا عندي ارضي، انا اركب الخيل امشي بيها اجري ادعنها. علاش جاي لهنا؟ اسالوا جاي شكون على انا، مين انا؟ اسمي باع حمزاوي. عارفين يعني ايه باع حمزاوي؟ بلد اسمها حمزاوي، عرش كامل. انا ما احكم على بلد كيفك. شنو الموضوع؟ احكم على بلد، احكم على بلد. قل لي في موضوع. ما فيش راجل يقدر يخجلني. هاتوا تصاوري، خشوا على الفيسبوك اكتبوا باع حمزاوي. شكون باع حمزاوي؟ شكون مين؟ سي حسني مبارك اول ما نزل كان لسه ملازم، اول نزل دارنا. يا ولدي نقول لك حاجه. انا مين؟ انا الحمد لله لواء، جدي وام امي لواء حرف في 73. شوف. كلنا ناس لاباس علينا. محمد. اما انا مش جاي جعان ولا جاي شبعان. محمد. انا جاي عشانك انت. محمد عندي توضيح صغير. جاي عشانك. محمد، تونس راهي بلد باهي. بلد باهي يا صاحبي، ما عندي حتى اخلاق. عشت مع عشت مع الناس الحلوه، ماهيش ايطاليا. ما انساش ام سهيل توكل فيها، ما انساش ام علي يجيب لي فطار. ناس باهيه. شوي صحيح ماهيش اوروبا وماهيش فرنسا وماهيش المانيا، لكن البلاد هذه هي اللي حبيت فيها مروه. وانا حبيتها عشانها. والبلاد هذه باهيه وحبيتك وعملت. حبيتها، هي مش فاهمه، شيطانها في دماغها. سي علاء. من الاخر، اش طالب من مرتك؟ انا طالب مرتي نحبها، نحافظ عليها، نحبها تكون عايشه بالقدر مع جوزها. انا كانت هي لو جت من الاول وجت وقفت بايديا ادي اليد. OK. لو جيت لقيتها ظهري لنا، اما هي طعنتني في ظهري. محمد OK. والله طعنتني سي علاء. محمد خليها تجاوب. تفضل مدام. انا هو القدر اللي تحكي عليه. اقدر ما اجيش بخش قدام اختك، تعالى هات خبز يا بنت، جاي تعبان من الخدمه، هات خبز يا حيوان. عملوا معاك كان الباهي وسكنوك. سامح، انت تقول له يا حيوان؟ لا ما نقولش، انا ما نحكيش بالمنطق هذايا. مستواه انا ما نطيحش لمستواه، هو انسان وعليا الطلاق بالثلاثه كذاب، يعرف يمثل قدام. اش قول لك اخر يا قسما بالله ما تط يا ساعه لما تلعب كاراتيه ده مره عملت لي هيك هيك، قسما بالله ساعه قعدت اضحك. والله انا احكي لك موقف بسيط، قسما بالله ساعة ما تقول اللي وقتك في العنف ده، تعرف عملت لي شنو؟ شفت فازات الدار كلها فوق في الدار، تك تك، الشارع كله اسمه هادي ايه. طب ثم تونسي على فوق واحد اسمه حلمي قاعد عنده restaurant، كان الساعة 2 في الليل، قال لي والله يا مصري احترمتك احترمتك يا مصري، انا جارك ومرتي سمعت الكلام الكل من صوت مرتك ولسان مرتك، قسما بالله كنت هطلع اتخانق معاك، بس لما عرفت اللي انت وعارفك محترم ما نجمتش يا مصر اطلع. شنو عملت تاني؟ لسانك يا مروه الناس كلها سمعت. شنو اللي عملته اني؟ اقول الشتيمه التونسي، نزلنا اتخانقنا ببعض ساعه لا قامت الخناقه. جيت انا مسكتها من ايديها هيك، راحت قالت ارحمني، ايه؟ قالت سماح، راحت صعبت علي، قسما بالله ما رضيت اكمل، اعطيتها ظهر، لقيت فازه جت في ظهري تك. باهي لحظه لحظه مدام، على شنو متخالفين؟ انا ما فهمتش تو. هذا هو كل ده ما فهمتش شنو هو السبب؟ على كل انت الكلام اللي قلته تيت هذيك ودرا شنو ودرا شنو وهو منفعل، صليوا على النبي. صليوا على النبي. هذا يعني هذا انسان normal في مخه. normal مش بيه. لا ماهوش عادي، ماهوش هذا. يا مدام حتى انت شابه شعرك ما normal. انا مانيش عاقله. انا مانيش ملايكه. شنو؟ انا احترمني، انا احترمني. يا يحترمك هاتو. لا لا ماهوش احترمه زاد هو، شو اللي بيك اللي عليك يا تيتي؟ لا ماهوش صحيح، ماهوش صحيح. معقول هذا؟ ماهوش صحيح. هذاك مستواه هو، سي علي ماهوش صحيح، ماهوش مستواه. انا شايف الكلام هذا علي، احلف على كتاب الله يا سي علاء، فما واحد اسمه حلمي اتفرج على الحلقه هذه، فما واحد اسمه حلمي صاحب restaurant ساكن بحدانا، قسما بالله العلي العظيم ما كنت اعرفه ولا يعرفني، الراجل راح لي كل لما انت شكيت في المركز، قال لي يا مصر انا رحت شكيت يا شكتك في المركز، قال انا رحت يا ادهم دفعت عنك وقلت الحقيقه الكل. شنو ضربك ولا ضربك؟ شنو عليك؟ توقف ولا ما توقفش؟ لا ما وقفش. علاش؟ خاطر مازالت توا عملوا لنا جلسه، مازالت يعني ما تحكمش فيها. باهي، فما مجال الصلح ولا؟ لا ما فماش. خمم في البنيه يا بنتي، قداش عمرها؟ هو ما خممش فيها. قداش عمرها بنتي؟ 8 شهور توا. بنيه عمرها 8 شهور. لا نهار هز التليفون وسال عليها كذابه أحوالها. يا بيه، كذابه يا بيه، ده انا كل مرة اروح عند الدار يا بيه تطردني يحاول وتشتمني. فيك، انا ريت المساجات نتاعو، يحاول فيك باش يقابل. يحاول صحيح، مانيش ننكر، لكن كذابه يا بيه، عليا الطلاق جاي. تعرف كده يا منين يا جماعة، عم؟ أو لاحظت حاجة في الدار هكا بالضبط، هما زوز في الدار واتعس منها. معناها بالظبط زي ما يحصل ده. هي تكذب برشا، راهو عندها جملة كذب فيه غير عادية، تبان ملاك. شايف الملاك ده؟ ده طلع موس من بقها تو، تعالى شوف تو، ها هتعمل حركة تو. دي مجرم يا بيه، والله العظيم غرر. انا ما ت... انا ملاك ها قدام الناس. انا رحت لها بدل المرة 1000 عند الدار. والله يا حكاية بنتي فارغة، تعرف. كلمت ما فماش خيانة، فما العنف. العنف يتعاهد ما عادش يضرب ويتعاهد ما يا عادش باشا كذا امضي على وكذا. 10 ابصم. وانت مادام تتعاهد تنقص طول اللسان زاد. أبص، أيوة، أبص. انا علاش حافظوا على أنا علاش كلمة. بعدت اسمعني. عليك؟ اسمعني يا بشوية. بشوية. هيا اسمعوني، انا اكبر منكم. أنا اعتبروني علاش بعدت اخوكم. عليك؟ انت بشوية يا اخونا، نتكلم وين؟